مرحبا، كيفكن؟ شو اخباركن؟ ان شاء الله تكونوا كتير منيح. بتعرفوا شي؟ شكرا لكم على 450 مشترك. بدي منكم طلب توصلوني ل1000 مشترك مشان نزلكم فيديوهات حلوة دايما. وهلا اذا انتم اول مرة بتشوفوني اشتركوا بقناتي وتابعوني على مواقع التواصل الاجتماعي، اسمائي تحت بصندوق الوصف. وشفتوا ايش عملت فيني اختي ولا ما شفتوا؟ شوفوا هالفيديو لالكم. الو، ولك يا حمار، وينك لهلا؟ مع رفقاتي، يعني وين بدي اكون؟ ماما بدها تموتك، بسرعة وانت وراجع جيب لي معك هالكم غرض. ايه هاتي لنشوف شو هنين. اول شي صابون بريحة الياسمين مثل ريحتي، وتاني شي 2 كيلو سمك بس ما تكون زنخة، ريحتها مثل ريحتك، okay؟ وكمان زبدة طيبة مثلي، وفلفل اسود مثل وجهك، قشطة بيضة مثلي، وشو كمان؟ وكيلو بصل مثل وجهك، وكيلو عسل مثلي، لا تنسى، ماشي؟ okay، بسرعة جيبهم وتعا. الو، ولك الو، ولك يا حمار رد. ايه صح، نسيت اقول لك انه اجت الموافقة على طلب العمل اللي قدمته في شركة BMW. عن جد عم تحكي؟ اجت موافقة؟ لا اكيد عم اضحك عليك، بس كنت عم اتاكد اذا كنت عم تسمعني ولا ما عم تسمعني. المهم جيب لي هالكم غرض بسرعة، تعال على البيت، okay؟ يلا عم استناك بسرعة. زمن اللي ما حدش حس بيه. يعني والله حرام عليكي، انا اخوكي، يعني انا اخوكي طالع مع رفقاتي اتمشى، يعني رفقاتي عم قلك. طب okay طلبتي مني هالطلبات، ليش هالغلاظة؟ مثلك ومثلي ومثلك ومثلي، لك انا اخوكي من لحمك ومن دمك، هيك عم تحكي علي؟ والله العظيم عيب، اخذ على هيك، اخذ اخذ. شفتوا حركات البنات مع بعض شلون قاتلين حالهم على شاب؟ شوفوا شوفوا شوفوا. الو، hi سوزي، كيفك؟ hi منيحة، كيفك انتي؟ ياي مشتقت لك انا، والله كتير مشتقت لك. ياي بتعرفي شفت لك واحد عندكم بالجامعة بشل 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 بشل، طير لي عقلي من راسي ومن اساسي، بشل عم قلك. ايه ليكي بدي منك طلب، تروحي تجيبي لي معلومات عنه. عن جد عم تحكي؟ شو اجاكي عريس وليه؟ ولك تضربي بلا غلاظة. لا مو عريس، هلا انت ايش بدك؟ روحي جيبي لي معلومات عنه. ليكي هو قاعد بالصف اللي جنبكم، باخر مقعد في شاب جنبه قاعد اسمه محمد مصطفى. ايوه هداك. طيب ماشي okay، بشوفك بكره او بحاكيكي بكره، okay؟ لا ماشي، يلا bye، بدي سلامتك، bye. الو كيفك؟ منيحة، كيفك انتي؟ كتير مشتقت لك، جبت لك معلومات عن هناك الشاب. ايوه؟ ياي احكي لي امانة بسرعة، شو صار معي؟ حاولت اعرف معلومات عنه اكتر بس ما قدرت، بس حياته غامضة شوي، وعمره 24 سنة، وطوله 180 سنتي، واشقر وعيونه زرق، ايه، وضفر اصبعه التاني اليمين مكسور، وثالث سنة بالجامعة قسم تجارة واقتصاد، وعنده 3 اخوات بنتين وصبي. وشو كمان قال لي؟ ايه ابوه طيب وامه متوفية، وكان خاطب من سنتين وترك، وسقط مرتين بالبكالوريا، وطالع من علاقة من 3 شهور. رفقاته رامي شادي وسوسو فوفو، ونشيط على الفيسبوك والانستغرام. ايه كملي. ايه وعنده 300 صديق و100 متابع، وفي كرامة عملت له follow. هذا اللي قدرت اعرفه. ما قدرت تجيبي اكتر معلومات؟ كنت بدي معلومات عنه اكتر. لك ايه شو كل هالمعلومات ما بتكفي؟ طيب حاول بكرة بجيب لك معلومات عنه اكتر. ايه ماشي، طيب ماشي، شكرا الك، يلا bye، مع السلامة، يلا سلام. يعني والله العظيم ما عاد اعرف ايش احكي، كل هالمعلومات وكل هالاسرار، بس ضل تعرفوا الشاب ايمت ولد واين ساعة. قال هالمعلومات ما بتكفي، قال لك روحي استر على مانشستر. طبعا هلا خلص الفيديو، شو رايكم دقني وسكسوكتي؟ لابقلي صح؟ حطوا like للفيديو، اشتركوا بالقناة، وتابعوني على مواقع التواصل الاجتماعي، اسمي على الشاشة، وراح اترك لكم رابط حساباتي تحت صندوق الوصف. okay يلا تابعوني، بشوفكم فيديو الجاي، مع السلامة.